شكرا السيد الرئيس. السيدات النائبات، السادة النواب، يتعين بداية التأكيد على أن مبادرة الحوار الوطني حول الإصلاح العميق والشامل لمنظومة العدالة التي انطلقت تحت الرعاية السامية لجلالة الملك تهدف إلى جعل موضوع إصلاح العدالة محل مقاربة تشاركية وانفتاح واسع على كل الفاعلين المعنيين من المهنيين والحقوقيين وباقي فعاليات المجتمع المدني، وذلك من أجل إشراك كل الجهات المعنية في مسؤولية الإصلاح. وهذا لا يتنافى مطلقا مع أن الحكومة وأيضا كافة الفئات الحاضرة هنا تتوفر على رؤى لإصلاح منظومة العدالة بمستويات مختلفة، لكننا أردنا أن نخرج من المقاربات الأحادية إلى المقاربات التشاركية التي تجعل الإصلاح عميقا وشاملا، لأن ما كان في المراحل السابقة لم يكن حوارا لا عميقا ولا شاملا، وإنما كانت هناك جلسات استماع. هذه الجلسات لم تفضي إلى الإصلاح المطلوب مع اعتبارنا وتقديرنا لكل الجهود التي بذلت على هذا الصعيد. وطبعا يجري تفعيل هذه المقاربة من خلال مجموعة من الأجهزة. هناك الهيئة العليا، هناك هيئة إدارة الحوار الوطني، وهيئة ندوات الحوار الوطني على الصعيد الجهوي، حيث ستكون هناك من 9 إلى 10 ندوات، ثم المناظرة الوطنية. هذا فضلا عن آليات أخرى للحوار تتمثل في آلية الاستماع إلى الهيئات والخبرات والمتخصصين، وآلية تقديم العروض والمقترحات علاوة على منتدى الحوار على شبكة الانترنت. أي إن هناك عدة أجهزة وآليات تضمن المشاركة الواسعة لكل الفعاليات بشكل غير مسبوق، وسأستعرض عليكم باختصار مكونات ومهام هذه الأجهزة والآليات. كاين عندنا الجهاز الأول اللي هو الهيئة العليا للحوار، وهو هيئة استشارية كإطار تعددي وتمثيلي يتيح انفتاح القضاء على محيطه الداخلي والخارجي. مهمتها الإشراف على الحوار الوطني ورفع مشاريع توصيات بشأن إصلاح منظومة العدالة إلى صاحب الجلالة. إن هذه الهيئة ليست هي التي سوف تقوم بوضع تصورات الإصلاح، إنما هي هيئة مشرفة على الإصلاح. أما الهيئة التي يتم تداول مفردات الإصلاح ومواضع الإصلاح ويتم الجواب فيها على أسئلة الإصلاح، فإن ذلك يتم خلال الندوات التي من المقرر أن تسع أكثر من 300 فاعل من مستويات مختلفة، وبالطبع 300 فاعل فيها الوطني وفيها الجهوي، ليتم الالتئام في إطار مناظرة وطنية نظن أنها سوف تأوي من 400 إلى 500 فاعل ومهتم ومتابع. طبعا هناك هيئة إدارة الحوار الوطني، ثم كما قلت ندوات الحوار الوطني على الصعيد الجهوي. بالطبع فإن الهيئة العليا للحوار الوطني حينما يتم الحديث عن المعايير، ليست هناك معايير يمكن أن لا تكون محل خلاف، حتى ولو جئنا بأي معايير سوف يتم الخلاف حولها، ولكن حسبنا أن هذه الهيئة أردناها أن تكون ممثلة أولا من السلطة التنفيذية في شخص وزير العدل والحريات. القضاة هناك الرئيس الأول لمحكمة النقد والوكيل العام، ومعهما 10 قضاة من مواقع مختلفة. المحامون هناك 8 محامين من مواقع مختلفة. هناك ممثلو المجتمع المدني، هناك ممثلو رجال الأعمال، هناك من يمثل الصحافة، هناك من يمثل الجامعة، هناك فعاليات مختلفة. ولا أعتقد أنه بالإمكان أيا كان أن يأتي في يوم من الأيام بهيئة ويقول لك إنها قد استجمعت كافة شروط القبول والتسليم. هناك أشخاص إن أعطوا منها رضوا، وإن لم يعطوا إذا هم يسخطون، وليس بإمكاننا أن نعطي الجميع ولا أن نكون ملهمين لدرجة أننا نأتي بما يجمع عليه الناس. لكن حسبنا هنا أننا نقول بأننا كنا إزاء معايير موضوعية، معايير معقولة ومقبولة. وحتى لما تعلق الأمر بمجلس النواب ومجلس المستشارين، فقد كان القرار هو أن يكون رئيس اللجنتين
وليس رؤساء الفرق، على اعتبار أن السادة رؤساء الفرق والسيدات والسادة النواب والمستشارين كذلك ستكون لنا ليس فرصة وإنما فرص كثيرة. سوف نأتي أمام الجميع ونناقش كافة مواضيع الحوار، وفي النهاية سيكون لكم القرار أنتم أيها السادة فيما يخص التشريعات المنبثقة عن الحوار. ولذلك أردنا أن يكون هناك مشاركة رمزية لكل مجلس النواب ومجلس المستشارين حتى تكون المتابعة لأطوار هذه الحوار من خلال رئيسي تلكما المؤسستين. هذه أيها السيدات والسادة في عجالة بعض المعطيات المرتبطة بالحوار، على أننا رهن إشارتكم في التعقيب بعد أن نسمع ما تتفضلون به على إثر هذه المعطيات الأولية التي تقدمنا بها إليكم، وشكرا. ننتقل إلى المناقشة العامة في هذا السؤال، يعني عن فريق الأصل والمعاصرة. يتفضل السيد الموت. تفضل. سيد الوزير، كنت أود أن نتواضح. أولا سنتطرق إلى هذه اللجنة على مستويين، بغض الطرف عن أن جلالة الملك ولد عينهم جاء الاقتراح منكم، بغض الطرف على أنه هناك قرار ملكي في الموضوع، ولكن تأكد السيد الوزير بأنه مثلا في هذه اللجنة فيها 4 محامون، واحد يمثل جمعية هيئة المحامين بالمغرب، و3 رؤساء الجمعية، وجمعية هيئة المحامين فيها 14,000 محامي. 14,000 سنة، 14,000 فيها 16 نقابة غير ممثلة. واحد ربما لأنه صديق ديالك زدتيه نقيب سابق في الدار البيضاء لأنه صاحبكم المجلس النقابة ديال الدار البيضاء زدتيه، بينما في نقابة الدار البيضاء كاين نقباء سابقين رؤساء جمعية سابقين، وهذاك بالضبط زدتيه. البارح صدر قرار سيد الوزير من جمعية هيئة المحامين بالانسحاب، واعتبرت بأنه هذه المؤسسة هذه أغرقت بما فيه الكفاية بالموظفين، 13 موظف من الموظفين ديال وزارة العدل ورئيس جمعية واحد. أكثر من هكا السيد الوزير. نرجعوا للجنة العامة اللي كتكلموا عليها الندوات والمناظرات، 160 واحد، كل واحد عنده الحق 3 دقائق. كتناقشوا ياش؟ ما هي الاقتراحات اللي جبتوا؟ ما هي القوانين اللي طرحتوا على هاد الناس؟ ما هي التصورات اللي عطيتوا لهاد الناس؟ غير جيتوا وقلتوا اجي نفتحوا الحوار ونبداو من جديد، من بعد 50 سنة غادي تبداو من جديد. سمحوا لي، أكثر من هكا. اشنو درتوا؟ جبتوا رئيس المجلس الدستوري والقضيه من المجلس الدستوري، فين هو الحياد اللي ملزم على المجلس الدستوري؟ والفصل 7 اش كيقول؟ اذا كان من الامكانيه ان يعطي رايه في قانون سيصدر بعد ذلك. كيفاش هذا رئيس المجلس الدستوري وهذه القضيه من المجلس الدستوري الان غدا غادي نجيو القوانين بناء على هذا الحوار وغادي يعطوا رايه فيهم؟ كيفاش رئيس لجنه العدل والتشريع مجلس المستشارين غدا غادي يجيو يناقشوا يعطوا رايهم؟ واش غيدافعوا على الحكومه ولا يسيروا النقاش؟ لماذا خلطتم واخلطتم كل شيء؟ تخش دار نقاش حول القضاء في فرنسا من طرف جاك شيراك، كتعرف 500 صفحه، شحال كانوا 9 الناس، ولكن من مستوى عالي متجردين وناقشوا. حنا لا سيد الرئيس، سيد الوزير، لا سيد الوزير، حنا بغينا نديروا الدعايه. هي اللائحه بغيت نقراها لكم، الا غير تحسبوا سيد النقيب الناصري وغادي تحسبوا سي بن زكور حتى هما محامين، في حين السي الحاج طيب الناصري الله يوليه برحمه الله كان وزيرا سابقا، والسي بن زكور كان رئيس عفوا الوسيط ديال مؤسسة الوسيط. سيدي الوزير، اسمحوا لي أن أقول لكم بصراحة أنكم دخلتم في نقاش عام. قدموا الاقتراحات، قدموا مشاريع القوانين، وتعالوا نناقش. هناك مؤسسة تشريعية فيها أناس لهم القدرة على مناقشة القوانين، لا أن نضيع سنة من تاريخ هذه الأمة لنتبادل الآراء وحضور أشخاص دون مستوى. معنى هذا ما عندكمش برنامج لإصلاح العدالة، هذا هو المعنى ديالو. ما عندكمش تصور لإصلاح العدالة كحكومة، واختفيتوا وراء هذه المؤسسة. أكثر من هكا سي الوزير. ماذا وقع الآن؟ أول موقف من بعد جمعية هيئة المحامين جا نادي القضاة. شفتي البيان ديال نادي القضاة؟ كارثة من تاريخ المغرب، كارثة. القضاة يعلنون أنهم سيقومون بارتكاب جريمة إنكار العدالة. القضاة يعلنون بأنهم سيخرقون القانون. وتصورها السيد الوزير، هذا هو التسيير اللي كدير المؤسسة ديالكم. تقبل بأنه بيان يخرج بحال هذا، تيقول لك أنا ما نوقعش في الأحكام، أنا ندير التمديد في الأحكام، أنا ندير. هذه هي المسؤولية، هذا هو التسيير الإدارة ديالكم. حتى اللي هبة الدولة هزيتوها وانتم داخلين في حوار مع من؟ حوار على ياش؟ شنو هو الموضوع؟ هذا الإغراق السيد الوزير اللي درتوا لهذه المؤسسة هذه حولتوها الى بالنسبه للموظفين ديالكم كان منتظر يجي موظف ولا جوج. جبدوا كاع المديرين ديال وزاره العدل وجلس معاهم في وزاره العدل، لا جيبهم الحوار، جلس معاهم ودير واعطينا اقتراح. انت هزيتهم من وزاره العدل جبتهم وزاره الحوار كتناقش معاهم. وجا المدير برك الوقت المخصص لكم سيدنا المحترم
الكلمة في إطار النقاش لفريق الاتحاد الدستوري، فليتفضل السيد نائب. شكرا لكم السيد الرئيس، السيد الوزير المحترم. الكل كيعلم على أن إصلاح القضاء رهان كبير مطروح على البلاد ديالنا السيد الوزير. هذا الإصلاح جات فيه خطابات ملكية، جات فيه مبادرات سابقة لوزراء السابقين، وها نحن اليوم ننطلق معكم في ظل حكومة جديدة، دستور جديد، ومع وزير جديد بطبيعة الحال له مؤهلات سياسية ومهنية عالية، وهذا شيء محمود. إلا أننا السيد الوزير كنتسائلوا من الجدوى ديال هذه اللجنة، ونحن نعلم أن في ظل الدستور الجديد، في ظل تنزيل الدستور الجديد، وما أقره من مؤسسات ديمقراطية وتمثيلية، وكذلك ما جاء به من آليات لتقديم المقترحات والملتمسات والعرائض، هل أصبح ممكنا أن نحدث مثل هذه اللجان؟ فاحنا كنشوفوا في هذه اللجنة السيد الوزير أن هناك تهميش للمؤسسات التشريعية، أن هناك نوع من الوصاية على هذه المؤسسة. كان على هذا الإصلاح أن ينطلق من برنامج الحكومة وأن يأتي إلى هذه المؤسسة في إطار تشاركي السيد الوزير، ومع إشراك الفاعلين ومن يتجه لهم هذا الإصلاح اللي هما الأسرة القضائية والمحيط ديالها. فالتشخيص ماذا ستأتي به هذه اللجنة السيد الوزير، وأنتم تعرفون ذلك، وسبق أن وأنت رأستهم رئيس الفريق ديالكم، وكذلك رئيس لجنة العدل والتشريع، وعارفين الإمكانيات والوسائل اللي عند كاع في القضاء. فالتشخيص معروف وطني ودولي، احنا عارفين المحاكم شنو فيها وكيفاش كتشتغل وعادات القضاة وما يجري في السجون، هذه كلها أشياء معروفة. حنا كنشوفوا في فريق الاتحاد الدستوري نتمنى أن لا يكون خلق هذه اللجنة مضيعة للوقت، لأن بغينا أننا ندوز مباشرة، وأن الحوار يكون من داخل المؤسسات التي أقرها الدستور. هذه المؤسسات اللي غادا تحاسب، اللي هي الحكومة واللي هي البرلمان واللي هي كذلك الفاعلين. يعني حنا كنلقاو على أن هناك لجنة متضخمة العدد، يعني وغيبت واحد العدد ديال المكونات اللي صبحوا كيحتجوا. شكرا السيد النائب المحترم. كلمة للسيد الوزير في إطار المناقشة، استكمال المناقشة والتعقيب. السيدات النائبات والسادة النواب، اسمحوا لي أن أقول بأنني سمعت كلاما غير دقيق وغير صحيح. أولا، هل للحكومة برنامج لإصلاح القضاء؟ أقول نعم، لنا برنامج لإصلاح القضاء، وها هو السيد النائب المحترم، ويمكن لك الرجوع إلى تفاصيله، وسبق أن وضعناه بين أيديكم، لا أظن أنك قرأته. 13 محور استراتيجي، 48 برنامج عملي، 174 مشروع وإجراء تنفيذي لتفعيل المخطط. ولكننا لم نريد أن نستأثر كحكومة بإصلاح ورش كبير في مستوى إصلاح القضاء. كنا لو فعلنا ذلك لقلتم إنكم تستفردون بورش استراتيجي دون باقي المكونات، وهذا الورش إصلاحه يتجاوز حكومة من الحكومات ويتجاوز ولاية تشريعية من الولايات. نعم الأستاذ الكريم، سمعت ما قلت وتحدثت عن 4 محامين، عن 4 محامين. أقول لك 8 محامين، ولا حق لك ولا لغيرك أن ينزع هذه الصفة عن زملائك. ثانيا، تتحدث عن إغراق الهيئة بموظف الإدارة. هؤلاء قضاة. هل السيد الكاتب العام للوزارة ليس قاضٍ؟ هل إن مدير الشؤون المدنية ليس قاضٍ؟ هل إن المفتش العام ليس قاضٍ؟ هل إن مدير الشؤون الجنائية ليس قاضٍ؟ هل إن المدير العام للمعهد العالي ليس قاضٍ؟ من أعطاك حق في أن تسحب من هؤلاء القضاة الأجلاء صفاتهم القضائية؟ الصفات القضائية لا يمكن أن يحددها أحد، إنها محددة لمن يجب بمقتضى القانون وبمقتضى القرارات المتخذة. نعم، تقول بأنني عينت أحدا من أصدقائي. لو كان هذا هو السبب لعينتك، لأنك طلبت مني أن أعينك وقلت لك لا.
هل تنكر ذلك؟ لن تنكر. لقد قلت لي، أقسم على ذلك يا أستاذ وهبي، طلبت مني، أقسم على ذلك، طلبت مني يا أستاذ وهبي أن أعينك، قلت لك لا، إنك رئيس فريق، وإذا عينتك أو اقترحتك ينبغي أن أقترح جميع رؤساء الفرق، ولا نريد أن نحول هذه الهيئة إلى هيئة في النقاش. عليك أن تكون مسؤولا. إذا تحدثت عن جمعية هيئات المحامين، ليس المهم هو أن نعين كما هائلا من المحامين، لأننا إذا كان المحامون بصفات مختلفة منهم 8 من هم معينون، فإن هناك هيئات أخرى لم نعين منها أحدا، وبالطبع فإننا عينا من هم مؤهلون، أو على الأقل بعض المؤهلين لكي يكونوا معينين، وليس بالإمكان أن نعين جميع النقباء. بأي مقياس إذا نحن التفتنا إلى هذه الجمعية، إلى نقابات المحامين، أن نعين رئيس هذه النقابة دون نقابة أخرى؟ الحديث طويل، وأنا مستعد للمثول أمام المجلس في اللجنة المختصة لأقدم لكم كافة المقتضيات. السؤال موالي.